اسعد الله اوقاتكم زبائن الكرام، مثل ما عودتكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه. كما عندنا هذا الموديل نجار عراقية 100%، والتصميم والفصال راح يكون مصري. غرفة 6 ابواب طابقين ملحق، تتكون من 10 قطع. هاي الغرفة نجاره عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. الوجه يكون MDF 6 ملم، الداخل كله خشب صاج طبيعي 4 ملم. الهيكل مال هذا الموديل كله خشب زان مصري ثقيل، اللون off white فاتح كلش، والدنك التعتيق مالتهن باللون البنفسجي، اضافه التكحيلات الذهبية، طالع عندنا بهالصوره والجمال هذا. تقطيع الداخل راح يكون حسب طلب واختيار الزبون. قياسات الموديل: ارتفاع الكنتور مترتين و83 بالضبط، عرض الكنتور واحدة 3 امتار و60، اما الزاوية بارتفاع، وعمق الكنتور والعرض مالتها 120 سنتيمتر. الوجه يكون MDF 6 ملم، الداخل كله خشب صاج طبيعي 4 ملم. الدنق راح تكون كلها زان 12 سنتيم.